يعمل بالأراضي الحجازية، وجه هذه الندوة لحضور هذه الاحتفالية وهذه المناسبة السعيدة. فرحت بيه جدا والله لما شفته لأول مرة، لكن طبعا أعرفه من خلال كتاباته الجميلة على المنتدى. الأستاذ الشاعر والأخ الحبيب محمود البسيوني. قامت في مصر ونتمنى ان كل واحد فينا ياخد نصيبه. عايز نصيبي في اللي راح، وقت اللي راح، في سنين عايشناها غضب، فيها العظام صارت حطب، حطمها ظلم السلطنة، جوعها سكنها وضرب. عايز نصيب اللي انشطر، عايز نصيبي في الهوى قبل الدواء، وكمان بدأناها نوى، نحفر سوا، نغرس سوا، ما حصدنا من البتاع. عايز طفولتي واللعب، عايز نصيبي في الأمان، لما زمان كنا نكلم نفسنا، كان أقصى حاجة حلمنا، كان السكوت في دمنا، كان السكون ما يهمنا وبيننا، كنا بنعشق ضعفنا. عايز نصيبي في الكلام، عايز نصيبي في الكلام، وازاي فزعنا في المنام حبة لئام. حاربوا الأدب، شافوا الإيمان هو السبب بيد العمل. عايز نصيبي من حياة عمري الجميل، ساعة أصيل كبت الهموم بكى الخبيل، شيء مستحيل خلى خيوط الشمس زادت في اللهب. يا شمس يا شمس بزيادة وجع، هتخف نارك على الجدع، زودت حر المطحرة واضطر جو المنتجع. وانا بشتهي ساعة غروب على شط نيل اسرح وادوب، زي اللي سرقوا الارض مني الابداع، ولحد عندي اشوف اوام ضلك ذهب. عايز ساعاتي والدقايق والثواني، وكل لحظة من حياتي، وكل فهمته من قهاتي اللي ضيعت الأمان. عايز نصيبي في المواني والمباني والأواني، والدفع قبل الوفا، مش عين تبقى جوه القصور وتسيب لي مسكين أرصفة. صبحت حياتي مزفزفة مع خنقتي، سديت مسالك سكتي، سهلت مقتل عزتي، وانا بلوتي متكلفة، وما شفت منك غير دفع. النهر من ظلمك جفا، والشهد وصلت له المرارة. عايز نصيبي في الحضارة، في التقدم، في الصناعة والزراعة والتجارة. 30 سنة بين الأمم ملناش عبارة. عمال تزيد فينا الخسارة، وباركت أمراض البطالة، وبس شاطر كل خطبة تنعوج وتقول حضارة. الأهرامات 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 الأهرامات، هي كانت طالعة شيطاني ولا ورث أبوك في حارة؟ لا أنت شاري ولا أنت باني ولا أنت داري. هي كانت طالعة شيطاني ولا ورث أبوك في حارة؟ لا أنت شاري ولا أنت باني ولا أنت داري. بس جاني ده أنت يا حسني خاربها بالدعارة، والحضارة اليوم ضاعت في الأهرامات. الأهرامات عايز نصيبي في اللي ضاع منك وفات، في التاريخ اللي اتوقت بإيديك ومات. عايزه كامل مش فتات، عايزه كامل مش فتات. نسيت. انت خفت مش نسيت. انا خفت من الماضي. الله المستعان. عايزه كامل مش فتات. يا مصر ايه اللي انسرق؟ انا انبسطت بجيب من الاخر على فكره، هو في حاجات ناقصه في النص. ايه اللي انسرق؟ مش كان فلوس. مصر تصنع مجدها، تصنع شباب، تزرع كنوز. اللي انسرق كان الامان، سرقوا الشرف جوه النفوس. كان اللي ضاع هم البشر، ما لهم مكان بين السطور ولا احترام عند التتر. يا مصر ابحثني الخطر، ده خساره تعنيه النصر. جزاكم الله خير جميعا.
شكرا للاستاذ الشاعر محمود بسيوني. والان مع الاستاذ الشاعر احمد علي. نورت الصبي. طبعا بضم صوت الصوت فيها محمود بسيوني، فعاوز حد وبنعتذر طبعا لاخ محمد زكي على ما تسمع اذنه، لانه هو طبعا من الفنون. انا اشكرك محمد طبعا، نعتذر بشكل. استاذ احمد علي. السلام عليكم. القصيده دي عن الثوره. اتفضل.